السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني. شفنا في الفيديو السابق كيفاش صاوبنا الشيمات كوموند بويسونس ديال هاد الفاريونت وهاد الفاريونت. اليوم ان شاء الله غنشوفو هاد الفاريونت هذا. هنا كيقول لك كنكليكيو على اس ان، كيديمار لينا واحد طومبوريزي 4 سكوند، عاد كيديمار لينا الموتور ام ان. وهاد الموتور ام ان كيقيس لينا واحد الفاند كورس اللي هو اف سي ان. اين فوا كيقيسو كيخدم لينا الموتور ام 2، وهاد الموتور ام 2 كيبقى خدام لينا 3 سكوند. وهاد الموتور ام اه ملي كيقيس لينا فاند كورس اف سي ا كيديمار لينا الموتور ام 2، وكيقيس لينا ثاني فاند كورس اف سي 2 كيوقف لينا الموتور ام اه، في نفس الوقت كيخدم لينا الموتور ام 3. هاد الموتور ام 3 كيبقى خدام 10 سكوند وكيوقف، وهاد الموتور ام 2 كيبقى خدام 3 سكوند وكيوقف. غنشوف كيفاش غنصاوبو شيمات كوموند وشيمات بويسونس على بركة الله. هي هادي اول حاجه خصنا نصاوبو بوطون مارش تخدم لينا واحد الطومبوريزي. نجيو هنا نصاوبو، ناخدو الفاز ديالنا، ناخدو لا بروتيكسيون بورت فيزيبل، ناخدو التيرميك، ناخدو بوطون اري، ناخدو بوطون مارش، ناخدو المانتيه، ناخدو الطومبوريزي ترافاي، نديرو لا ليزون. ناخدو النوتر، هنا ملي غنكليكيو على بوطون بصوا غيخدم لينا الطومبوريزي. خاصنا ناخدو الكونتاكت اوفر ديالو، هو اللي غيخدم لينا الكا ام اه اللي غيخدم لينا الموتور الاول. نجيو هنا ناخدو كونتاج اوفر ديال الطومبوريزي، هو هذا. وناخدو المانتيه باش يبقى شاد لينا الكونتاكتور ك ام ان. نجيو هنا ناخدو لا بوبين، نديرو لا ليزون، هنا ملي غيخدم لينا الطومبوريزي غيحسب واحد 3 سكوند، غادي يتسد لينا هذا باش يخدم لينا ك ام ان باش يديمار لينا هذا الموتور. وهذا الموتور امتى غيقطع؟ ما يقطع لينا حتى يقيس لينا واحد الفان كورس اف سي ان. دونك خاصنا ناخدو الكونتاكت فيرمي ديال اف سي 2. نجيو هنا هما لي فان كورس، ناخدو كونتاكت فيرمي، سواء نحطوه هنا فوق شادينا نحطوه هنا يقطع علينا بحال كي هنا، كي هنا بحال كي تحت من لابوبين بحال. المهم تقطع لينا ليمونطاسيون. نجيو نحطوه هنا، نديرو لا ليزون،
ولكن الا درناه هنا غيقطع لينا على الكونطاج، خصو يقطع لينا حتى على الطومبوريزي. دونك غنحطوه هنا باش مني نماركو عليه يقطع على الطومبوريزي ويقطع حتى على الكونتاكت. هنا سالينا هاد البارتي. قالك هنا هاد الموتور ملي غيقيس لينا الاف سي ا هو اللي غيديماري لنا الموتور ام دو. دونك خاصنا كونتاج اوفر ديال الفانت كورس. نحطو هنا، نجيو ناخدو معاه المانتيه، ناخدو لابوبين. نديرو لا ليزون. هنا ملي غيخدم لينا هاد الموتور خاصو يوقف لينا على 5 سكوند. دونك خاصنا واحد الطومبوريزي اللي غيقطع عليه. دونك هاد الطومبوريزي غنجيبوه هنا اون باراليل مع مني يخدم مع الطومبوريزي. وهداك الطومبوريزي هو اللي ناخدو كونتاكت فيرمي ديالو غنديروه هنا باش يحسب 5 سكوند يقطع. نجيو هنا ناخدو اول حاجه ناخدو طومبوريزي طرافاي اللي هو هذا، نحطوه باراليل مع هذا. وناخدو الكونطاك ديالو فيرمي باش ملي غيحسب غيقطع لينا عليه. نحطوه هنا هو. نجيبو من هنا باش لاري تقطع على كلشي. منجيبوش من هنا، ندير هنا غيقطع لنا فان كورس عليه. دونك ها هو الكونتاكت فيرمي ديال الطومبوريزي ملي غيحسب لنا 5 سكوند غيتحل. الوغ دابا هاد الموتور قالك حتى هو كيقيس صافي. هنايا كملنا هاد الموتور ام دو ديالو. غندوزو للموتور ام 3. ام 3 شكون غيديماري ليه؟ هاد الاف سي 2 اللي غيقيسو الموتور ام 1. دونك خصنا ناخدو الكونتاكت اوفر ديال اف سي 2 اوفر. ناخدو المانتيه ديالو، ناخدو لابوبين، نديرو لا ليزون. وهاد الموتور حتى هو غيبقى خدام لنا 8 سكوند. دونك خاصو طومبوريزي باش يقطع عليه. غنشدو لابوبين ديال الطومبوريزي نديروها باراليل هنا، وناخدو الكونتاكت فيرمي ديالها نديروه هنا باش يقطع عليه. نجيو ناخدو الطومبوريزي طرافاي، نجيو ناخدو كونتاكت فيرمي ديال الطومبوريزي، لا ماشي
طومبوريزي هذا، هذا هو طومبوريزي. نديرو الغيزة، وهنا مزيان. دابا قادلنا نسميو، هادي نسميوها S0 هي لاري، هذا هو الفاند كورس FC2، هو هذا اللي غيقطع لينا على الكونتاكتور الاول، هو هذا نسميوه FC2. هنايا بوطو مارش نسميوها S1 اللي هي هادي. هاد الطومبوريزي نسميو K1، وهنايا نعطيو شحال 3 سكوند، 3 سكوند. اوكي، والمانتي حتى هي نسميوها بحالو K1 ديال طومبوريزي، بقى شادة. هنايا كونتاكت فيرمي ديال اوفير ديال طومبوريزي اللي غيخدم لينا كونتاكتور KM1. هنايا المانتي ديال KM1 اللي غيديماري لنا الموتور، البوبين ديالو. هنايا الفاند كورس الاول اللي غيديماري لنا الموتور الثاني FC1. هنايا لا بوبين ديال KM2 موتور 2، وهنا طومبوريزي غيقطع لينا على الموتور 2، نسميوه KA2 ونعطيوه 5 سكوند. هنا المانتيا ديال الكونتاكتور KM2، وهنا KA2 ديال الطومبوريزي اللي غيقطع. هنايا FC2 اللي غديماري لنا الموتور 3. هنا الكونتاكتور 3 ديال الموتور 3. هنا الطومبوريزي اللي غيقطع لينا على الموتور 3 نسميوه KA3، نعطيوه 6 سكوند. هنا المانتيا ديال KM3، وهنا الكونتاكت ديال الطومبوريزي اللي غيقطع علينا على الموتور 3. نقص شويه من الوقت حيت كاين بزاف هنايا، نديرو ب 1 سكوند. اوكي، نسيو دابا الكوموند، ناركو الفيزيبل تيرميك بونسوار. واخدين الطومبوريزي ماشي شويه نقصو من الوقت، نزيدو في الوقت دوز بالخف. و 10 نديرو 20 هنا نديرو 40 نديرو ليسي. هنا يحسب عاد يخدم لينا الموتور غيبقى خدام وغيقيس لينا الفاند كورس FC1 اللي هو هذا. ملي غيقيسو خصو يخدم لينا الموتور M2 5 سكوند. ها هو
ها هو خدم لينا الموتور، غيخدم لينا 5 سكوند وغيوقف. ها هو وقف، وغادي يقيس لينا الموتور ام ان اف سي دو باش يقطع على راسو ويخدم لينا الموتور الثالث 8 سكوند. ها هو اف سي دو، ها هو قطع على راسو، ها هو خدام هذا كيحسب تيقطع على راسو. غيتفتح هذا. دونك ها هو الكوموند مزيان. نجيو دابا نديرو لا بويسونس ليمونطاسيون تريفازي. هنا ميزراتير، هنا النوتر. دونك خصنا نرجعو ناخدو اللي فيها الميزراتير. نجيو دابا ناخدو لي بورت فيزيبل تريفازي، ناخدو التيرميك، وناخدو لا بويسونس ديال لي كونتاكتور ديال الموتور الاول، الموتور الثاني، الموتور الثالث. نجيو ناخدو لي موتور الاول الثاني الثالث، نديرو لا ليزون. خصنا ناخد نفس الفاز باش يدورو نفس السونس، حيت لا قلبنا فاز شي غيدور سونس افون شي غيدور سونس اريير. خصنا مثلا هاد الاول نجي لهاد الاول، هذا حتى هو ياخد من نفس الفاز. هنا الوسطاني حتى هو ياخد نفس الفاز باش يدورو سونس واحد. الاخر مزيان. هنا نسميوه كام ان باش يدور لنا الموتور الاول، كام دو، كام
3 الموتور الأول، الثاني، الثالث. نجي نديرو ميزالاتير، دابا نديرو ليسي، نديرو الفيزيبل غيتسد هنا لي تيرميك، كليكيو على بوطون مارش، غيخدمنا 5 سكوند 3 سكوند غادي يديماري دابا. ها هو ديمارا، قالك ابري غيقيس لينا الفان كورس اف سي ا باش يديماري لينا الموتور ام الثاني ويوقف 5 سكوند. نجيو هنا نقيسو فان كورس اف سي ا اللي هو هذا، ها هو دار. هنا غادي خصو يحسب لينا 5 سكوند ويقطع، وفي نفس الوقت هاد الموتور غادي يقيس لينا فان كورس اف سي ا باش يخدم لينا الموتور ام 3 ويقطع على راسو. ها هو دا حسب 5 سكوند وقطع. هنا خصو يقيس لينا هنا، ها هو غيقطع لينا على هذا ويديماري لينا هذا. هذا هو غيبقى خدام لينا 8 سكوند ويقطع. وهنا كيحسب دار الوقت بزاف. 9 و8 ها هو قطع. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا هاد كيتشارج هذا الفاريونت هذا، واللي عجبو الفيديو يتابونا ويدير جيم ويبارطاجي باش يواصلوا الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.